سعادة الرئيس الكريم، أساتذتي البررة، اليوم نشعر بغاية من الفرح والسرور أننا نسعد بمقدم الضيوف المكرمين من الأرض المقدسة التي ليس على وجه الأرض أفضل منها. نتشرف أن نستقبلهم ونرحب بهم بحفاوة القلب وسويداء الضمير، ونقول لهم مرحبا أيها الضيوف الأعزة: الشيخ فهد بن عبد الله التويجري، عبد الرحمن الزير، أحمد الزامل، هشام العساف حفظه الله ورعاهم. قد سعدنا نحن وسعدت هذه الجامعة بمقدمكم المبارك، فجزاكم الله خيرا. أرى من المناسب بهذه المناسبة السارة وبهذه الفرصة السعيدة أن أقدم أمامكم التاريخ الوجيز حول شخصية الشيخ محمد علي جوهر التي ينتمي إليه هذه الجامعة الكبرى. كان الشيخ محمد علي جوهر رحمه الله عز وجل من أبرز الشخصيات والعبقريات الإسلامية الهندية في القرن العشرين الميلادي. ولد في عام 1887 بولاية رامفور لعائلة يعود نسبها إلى يوسف زي من بشتون، وربته أمه بعد أن ارتحل أبوه إلى رحمة الله في صغر سنه. قرأ أولا بمدرسة بريلي، ثم التحق بكلية علي جواه، ثم سافر إلى بريطانيا والتحق بجامعة آكسفورد، وتلقى هناك على العلوم العليا. وبعد ذلك تولى مناصب مهمة في مدينة رامفور حتى عام 1951، ثم بدأ يشارك في السياسية الهندية، وكان من أهم القائدين في حركة الخلافة التي قدمت المساعدات للخلافة العثمانية في آخر أيامها. كما شارك بجهودها لتحرير هذه البلاد من أيدي الإنجليز، وكان يصدر من قبله صحيفة إنجليزية المسمى بكاملين، وهذه الصحيفة حصلت على شهرة واسعة وذاع صيتها في جميع أنحاء البلاد، وحكم عليه حبسا بعام 1991 إثر القيادة لحركة الخلافة. وبعد أن أطلق سراحه سافر إلى لندن وشارك في مؤتمر مائدة مستديرة، وخطب خطبة بياشية ذا حماسة اهتز بها قادة العالم، وبدأوا يتوجهون إلى قضية الهند. ولكن من الأسف وأشد الأسف وافته المنية عام 1930 أحدا من الميلاد، ولم يكن أن يرى بعينيه بلاده متحررة من أيدي الإنجليز. إنا لله وإنا إليه راجعون.